هذه الصورة التقطت في أكتوبر 1918 لعقيد المخابرات الإنجليزية وقائد الثورة العربية لورنس العرب على شرفة في فندق فيكتوريا بدمشق بعد نصف ساعة من تقديم استقالته من جيش الثورة العربية الكبرى بعد تحقيق أهداف بريطانيا واكتمال الخديعة. بعدها أعد لورنس حقائبه وعاد إلى إنجلترا تاركاً العرب الذين اتبعوه يواجهون مصيرهم. وفي عام 1920 بدأ في كتابة كتابه الشهير أعمدة الحكمة السبعة، الذي كشف فيه أنه كان عقيداً وعميلاً في المخابرات البريطانية، وحكى فيه كيف استطاع خداع العرب واستغلال سذاجتهم بأفضل شكل لصالح بريطانيا وضرب الخلافة العثمانية. ولد توماس إدوارد لورنس في 16 من أغسطس 1888 وتوفي في 19 من مايو 1935، وكانت أمه من اسكتلندا وأبوه من إنجلترا. انفصل والده عن زوجته الأرستقراطية المتسلطة ليدي تشابمان بعد أن وقع في حب خادمته سارة والدة توماس لورنس، فعاش والده إدوارد مع سارة دون زواج، وأنجب 5 أبناء منهم لورنس العرب. انتقلت الأسرة إلى عدة مناطق إلى أن استقرت في فرنسا، وتلقى توماس لورنس التعليم على يد مربيته الإنجليزية، ثم عادت الأسرة إلى إنجلترا في عامه 8 وعاشت في مقاطعة أوكسفورد. وكانت طفولة لورنس تتسم بالرفاهية، وألحقه والده بمدرسة أوكسفورد الثانوية ليلتحق بجامعة أوكسفورد بعد ذلك. لعب توماس لورنس ضابط المخابرات البريطاني دورا قويا في سقوط الخلافة العثمانية، وسمي بلورنس العرب وخلد اسمه في التاريخ نتيجة انخراطه مع العرب فترة طويلة ومساعدته للقوات العربية أثناء الثورة التي أسقطت الحكم العثماني عام 1916. فقد كانت الدولة العثمانية تعاني من كراهية العرب بسبب التفرقة بين العرب والأتراك في حكمها، فسعت بريطانيا في الاستفادة من إمكانياتها في المنطقة ومساندة الثورة العربية لتحقيق الانتصار على الدولة العثمانية وإحكام قبضتها على الدول العربية وقيام دولة لليهود في فلسطين. بدا لورنس مولعاً بحضارة الشرق ومحباً للتاريخ ودراسة الآثار منذ البداية، وكان شغوفاً بشخصية نابليون بونابرت الذي كان قصير القامة مثل لورنس، واهتم بدراسة اللغة العربية وأتقن التحدث بها بطلاقة، وتعلم استراتيجيات الحرب والخطط العسكرية لا سيما الخاصة بنابليون. سافر لورنس للعديد من البلدان العربية، وقام برحلات استكشافية لدراسة التاريخ وزيارة الآثار في تلك البلدان، وبدأ زيارة منطقة الشرق لأنها مشهورة بحضاراتها وحفرياتها، وتقدم لمدير الكلية اليسوعية بجامعة أوكسفورد بطلب للاتصال بالسلطات التركية بهدف تزويده بكتاب تاريخي وأثري يسهل مهمته. وبعد ذلك قامت الحرب العالمية الأولى، وأعلنت الدولة العثمانية الحرب على إنجلترا، وراحت كل من الدول الكبرى فرنسا وبريطانيا وروسيا وألمانيا تسعى لتحقيق مصالحها الخاصة، والتي منها توسيع رقعة نفوذها والسيطرة على الأماكن الاستراتيجية وعلى منابع النفط. لذلك أخذت بريطانيا ترسل عملائها إلى المنطقة، فاستدعت القيادة الإنجليزية أصحاب الخبرة في البلاد العربية، ومنهم لورنس الذي التحق بسلك المخابرات العسكرية. وعندما دخلت تركيا الحرب ضد الإنجليز، أصبح لورنس يعرف نقاط ضعف عدوه بشكل دقيق وتحديد أفضل التكتيكات التي يجب اتباعها في الهجوم لإسقاط الحكم العثماني. أواخر عام 1913 عين لورنس في القاهرة مشرفاً على شبكة للتجسس كان هو يختار أعضاؤها بنفسه، ولكي يقوم بوظيفته على أكمل وجه تم إعداده وتجهيزه بمعلومات عن التاريخ الحربي
لحروب القرون الوسطى، خاصة حروب نابليون. دخل لورنس العرب الجزيرة العربية، وبالطبع كان الهدف الأساسي أمامه هو طرد الأتراك من الجزيرة العربية وهيمنة القوات البريطانية، والتمهيد لمشروع الدولة اليهودية الذي صاغه ثيودور هيرزل ووعد به آرثور جيمس بالفور وزير خارجية إنجلترا في عام 1917 فيما يعرف بوعد بالفور. بدأت الشرارة الأولى للثورة العربية الكبرى في الحجاز أو الخديعة الكبرى، وهي ثورة مسلحة قامت ضد الخلافة العثمانية فجر يوم 9 من شعبان 1334 هجرياً 10 من يونيو 1916 بمبادرة من الشريف حسين أمير مكة وبالتحالف مع الأمير فيصل ونوري السعيد. قام السير جيلبرت كليتون باستدعاء لورنس بعد أن ذاع صيته كعالم آثار إلى مكتبه بمقر القيادة العليا للجيوش البريطانية في القاهرة، وأمر بتعيين لورنس في قسم الخرائط، وكانت الفرصة الوحيدة للتحقق من صحة الخرائط بالواقع، وظهرت عبقرية لورنس في هذا المجال، كما امتدت آراؤه للخطط العسكرية. قام كلايتون بنقله إلى قسم المخابرات السرية، وكان لورنس يحفظ المواقع التركية عن ظهر قلب، مما ساعد الإنجليز كثيراً. واستغل لورنس علاقاته بالعرب لإيهامهم أنه يريد مساعدتهم لمواجهة الغطرسة التركية، وقد ساعدته معرفته باللغة العربية لإضافة مصداقية له في هذا الشأن. انتقل لورنس إلى الجزيرة العربية ليقف على حقيقة الثورة العربية المشتعلة ضد الأتراك بقيادة الشريف حسين، وقام بتفقد قوات الشريف المتمركزة في منطقة الخيف، واختبر كفاءة هذه القوات حتى يستطيع إخبار القيادة العامة البريطانية في القاهرة. أدرك لورنس أن الثورة التي يقودها الشريف حسين هي ثورة عربية قومية وليست إسلامية، وتمنى لو أن مصر تلحق بركب الثورة القومية بوصفها أكبر البلدان العربية والإسلامية، وأن إيمانها بالقومية العربية سيدفع بالثورة إلى الأمام. اتفق لورنس مع الأمير فيصل على تنفيذ خطة معدة مسبقاً. تقوم الخطة على تنفيذ هجوم من بلدة أريحة في 5 من مايو 1918، واحتلال مدينة السلط وبلدة معان، وتدمير خط السكك الحديدية جنوب عمان. وقد أعد لورنس مع نوري السعيد القوات المتأهبة للحرب، وقد شهدت هذه الحرب الكثير من المذابح التي يندى لها الجبين، والتي راح ضحيتها الكثير من الأطفال والنساء دون أدنى احترام للعهود والمواثيق وتعاليم الإسلام من الطرفين. كان لورنس حلقة وصل بين القوات الإنجليزية والقوات العربية بقيادة فيصل والشريف حسين، وساهم في سقوط المناطق العربية الخاضعة للسيطرة التركية واحدة تلو الأخرى، حتى انتهت الثورة بسقوط دمشق، وامتدت الثورة ضد العثمانيين بعد إخراجهم من الحجاز حتى وصلت سوريا وتم إسقاط الخلافة فيها وفي العراق. وهكذا نجح لورنس في مهمته التي جاء من أجلها، وهي تحريض القبائل العربية وزعمائها ضد الدولة العثمانية ودفعها إلى التمرد عليها. وبالفعل نجحت الثورة، وانتهت بعد تنصيب فيصل ملكاً على العراق ونوري السعيد رئيس الحكومة العراقية. عاد لورنس إلى إنجلترا بعد أن أدى مهمته، والتحق بعد ذلك تحت اسم مستعار بسلاح الجو الملكي. والواقع أنه عانى كثيراً من الضغط العصبي جراء الحياة الصعبة التي عاشها في الجزيرة العربية، وخصوصاً بعد أن أصبح مطلوباً من العرب المعارضين لثورة الشريف حسين وانكشاف أنه عميل للمخابرات البريطانية وجاسوس. وفي عام 1920 بدأ في كتابة كتابه الشهير أعمدة الحكمة السبعة، وضع فيه لورنس خلاصة تجربته السياسية في إدارة أنظمة دول الشرق الأوسط بعد قيام الثورة العربية وسقوط الدولة العثمانية.
ويدور في مجمله حول تاريخ الجزيرة العربية. وفي عام 1934 تم إعفائه من سلاح الجو الملكي، مما أصابه بانهيار عصبي، وقضى لورنس بقية حياته في كوخ في شمال بافنغتون. في عام 1935 توفي وكان عمره 46 عاماً بعد سقوطه من دراجته النارية التي كان يقودها بسرعة كبيرة في محيط مدينة أوكسفورد وهو عائد إلى منزله، بحادث قيل وقتها أنه كان مدبراً. ودفن في مقبرة موريتون بعد تشييعه في جنازة مهيبة حضرها شخصيات سياسية وعسكرية مهمة ورموز للمجتمع البريطاني الأرستقراطي مثل وينستون تشرشل. وتم تشييد تمثال نصفي له أمام كاتدرائية القديس بول في لندن. قال عنه رئيس الوزراء البريطاني الأسبق وينستون تشرشل أنه لن يظهر له مثيل. في عام 2014 تم العثور على بقايا مخيم لورنس العرب السري في منطقة نائية بصحراء الأردن على مقربة من الحدود مع المملكة العربية السعودية. تمت عملية الاكتشاف بفضل خريطة كانت بحوزة طيار سابق في سلاح الجو الملكي البريطاني كان قد رسمها عام 1918، الذي أشار فيها إلى موقع مخيم لورنس السري الذي عاش فيه ما بين 1917 و 1918 كقاعدة انطلاق لحرب العصابات ضد القوات العثمانية وقطع إمدادها، وهي التي قادت إلى نصر قوات الثورة العربية الكبرى. إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، ومشاركتنا آراءكم في التعليقات.